اليوم أيها الأحبة قلوبنا تتفطر عندما نجد شبابنا يتشبهون بالكفار. أبناؤنا اليوم في أيديهم أساور بأنواع معينة، فيها الحديد وفيها النحاس وفيها الجلد وفيها الشعر، وعندما تسأل لماذا هذه يقول هذه أساور للرجال ليس للنساء. لكنني أسألكم أيها الأحبة، هذه الأساور في أصلها هل آباؤنا وأجدادنا ومن قبلنا كانوا يستعملون في أيديهم شيئا؟ ما كانت تعرف هذه، إنما استخدمها الغرب، وربما نقول فساقهم وفجارهم. أما نحن فرجال لا يجوز لنا أن نستعمل تلك. ونجد من أبنائنا اليوم من يلبسون القلائد على رقابهم، وتجد القلائد بأنواع وأصناف متعددة، والقلائد إنما هي للنساء ليست للرجال، وهذا نعتبره بلاء عظيم بسبب تقليد الكفار. ثم وجد من أبناء الإسلام من يضع على أذنيه قروطا كمثل المرأة، لا فرق.